على لسان السيدة رقية عليها السلام. ما متعود اشم دخان مال خيام، من كاروك اشم نحر لمربيني، وردة وذاب لو العطش لاعب دور وانقطع عن جفوق فلشان يرويني. ابوي الشمر دم عبد الله يروي الغيم، شن احتاج النهر من مايا يطيني. هواشم هواشم ما طردنا الضيف لو كتان، السم قعادة كبدي والسهم عاني، علي الطابقا واثنين هم صعبات اثنين هم صعبات، ويطيح دمعتي تبدن سنيني. يا اهل الشام سكتوا طبولكم مو عيب مو عيب، وديروا وجوهكم لعيون لعيون تاذيني. انا اول طفله مجبوره على طبط السوق، انا المدلله بهزه المركبيني. المنجل يا وقت يا وقت يحكم على القداح، غشيم يريد اصافر حتى يحويني. ورده وبالطفن حطيت اعيش شلون، عودي يخضر ودمه ليسقيني، غصني يخضر ودمه ليسقيني.